عسلامة. معكم سونيا بن عياد ديريكتريس فينانسيير اوريفلام. اليوم باش نحكي لكم على تجربتي مع اوريفلام اون ما كاليتي دو كونسوماتريس. كيما برشا توانسة تعرفت على اوريفلام اون 2013. وقتها بديت بشويه نجرب لي برودوي اوريفلام، على خاطر برشا من الناس يقولوا لي سونيا انت تخدم في اوريفلام، عندكم شي برودوي يجاوب المشكله هذه ولا المشكله هذه، اش قولك في البرودوي هذايا؟ ودونك اي برودوي استعملته عجبني، وتوا لي برودوي نتاعي الكل 100% اوريفلام. Mon coup de cœur était pour la gamme Écolagène, اللي جبناها en avril 2014. À l'époque, وقتها عندنا la crème de jour اللي فيها un indice de protection 15, la crème de nuit, وكيما تعرفوا ديما الجلدة اللي تحت العينين elle est un peu sensible, donc il y avait une crème زيادة spécifique للعينين اللي فيها لابي هذايا ميتاليك. دونك اللي هي تعطي اكونفور في الابليكاسيون تحت العينين، سورتو العباد اللي كيفيانا فينانسيير 15 ساعه قدام الاورديناتور، دونك سا ايتي فريمون ان ايفي ابيزون. دونك بديت نستعمل في لي دو كريم هذوما، كريم دو جور كريم دو نوي. ابري كيلكو سيمين ديجا هما كي باش تقراو نتوما لو جيد باش تشوفوا اللي هي لي ريزولتا نتاع لا كام هذايا يظهروا ابري او موان 3 mois d'utilisation. وين باش نشوفوا لي ريد ils vont s'estomper بشويه jusqu'à 33% de rides en moins. الكام هذايا elle s'adresse à toutes les personnes, tout type de peau. Les personnes اللي كيفيانا عندهم 20 سنه بلس كيلكو ديزين داني ديكسبيريونس. دونك وتزيد معناها صحيح هي نقولوا 35 ans et plus، مي حتى عباد كيما مثلا والدتي انا جربتها خاطر انا عجبتني جو لوي ريكوموندي اي افيك سون اج زاده حست اللي هي يا اون نيت اميليوراسيون. دونك انا كي بديت نستعمل في لي برودوي هذوما برشا عباد قالوا لي سونيا وجهك تبدل، شنو حاطه في وجهك؟ قلت لهم حاطه ايكولاجين. يقولوا لي ايكولاجين هكا، قلت لهم ايكولاجين هكا. début d'année زدنا le nettoyant et le tonifiant. Le nettoyant c'est une solution biphasée، donc واحد كي باش يستعملها يحطها على القطن، يمسح وجهه، يسخن روحه، غسل وجهه، عمل صابون، عمل ديماكيون، اي بان كي تستعمل القطن لو ريزولتا اي فريمون ايتي ايتونون، انك تشوف القطن اكحل، دونك تقولها لي زامبورتي هذوما الكل كانوا في وجهي، دونك كيفاش لي برودوي مثلا سون با افيكاس ولا حاجه تري امبورطونت اوسي. لو تونيفيون اللي كي تستعملوا بعد النيتوايون نون سولمون هو يكمل العمليه نتاع النيتواياج، مي اون بلوس دو سا يحل لي بور باش يخلي من بعد لو سوان مثلا كو سو سوان دو نوي ولا دو جور انه البشره تستنفع بالفورمول اللي موجوده، اللي هي نذكروا اللي هي سي اون فورمول سون بارابين. دونك يقول القايل من الاول انا جيت با كونفانكو، نقولوا روتين لي زيتاب دو 1 à 4 وكل، مي فريمون كم استعملت من الاول لا كريم دو جور et كريم دو نوي لو كونتور دي زو كهو، ومن بعد من اول العام بديت نستعمل في النيتوايون اي لو تونيفيون، حسيت فرق كبير. Déjà la peau elle est plus propre, elle est matifiée, donc quand on applique مثلا le soin de jour حتى كي نزيدوا فوق une autre crème كيما سي سي كريم نحسوا اللي هي سي ابسوربي، عندك ايفي بونين، العباد كي تشوفك تقول لك ولا وجهك مشرق. برشا من الناس يقولوا لي سونيا انت كيفاش تعمل الروتين نتاعك كل يوم؟ نقول لهم راهو سويفر لي 4 ايتاب اللي موجودين في لي جيد نتاعنا، راهو سي تري امبورطون، ونعبد في 24 ساعه ما ينجمش ما يبقاش 2 minutes pour faire toute la routine. أول حاجة إنك تعمل لا روتين تحس روحك وجهك تبدل، اللي بيان هيدراتي بيان نوغري، ما فماش لي ريد. دونك بعد الإحساس هذاك بالجمال يعطيك ثقة في روحك، والثقة في روحك هي تخليك إنسان ناجح. دونك أنا كل يوم نتبع الروتين اللي هي بدنا زدنا فسرناها في الدوكيمون هذا اللي تلقاوه موجود في البرانش نتاع اوريفلام، انه في الصباح وفي الليل اول حاجه قدامنا ننظفوا القشره نتاعنا. ساعات واحد يقول لك علاش انا باش ننظف القشره نتاعي بعد الليل الا كنت راقده ولا نظفتها؟ على خاطر ما تنساش اللي في الليل لابو عندها حياه، فما دي سيلوليت تولدوا دي سيلوليت يموتوا، دونك لابو ال سو ريجينير. دونك هذايا لو نيتوايون باش ينحيك الخلايا الميته. والاكسيون تاع نيتوايون اللي ما ننساوش باش نخرجوه بيان سور قبل ما نحطوه على القطن، اللي كومبليتي بار لو تونيفيون هذا اللي عنده ان ايفي زاد يكمل ليكسفولياسيون دو لا بو باش ينحي لي سيلول بارفيتمون اللي ماتوا ويحل لي بور. بعد ما كملنا ليتاب 1 اللي هي نيتوايي تونيفيي لا بو، باش نتعداو توا لليتاب 2 اللي هي باش نتلاهيو بها بعينينا افيك لو كونتور دي زيو.
على خاطر قلنا نذكرك اللي البشره نتاع العينين هي رهيفه دونك لازمها ان برودوي سبيسيفيك والابليكاسيون نتاع البرودوي هذيا اللي تري فاسيل افيك لا بي هذيا اللي موجوده اللي هي تعطي ان كونفور في الابليكاسيون نتاع البرودوي سبيسيال كونتور دي زو. بعد ما كملنا ليتاب 2 نتاع لي سوان دي زو نتعداو لليتاب 3 نستعملوا سيروم. السيروم هذا اللي ريش ان برانسيب اكتيف والانتيري نتاعو اللي هو il va accentuer la performance نتاع toute la gamme écollagène. L'étape 4 bien sûr كان في الصباح باش نعملوا لا كريم دو جور اللي فيها الاس بي اف 15 اللي هي يعاون البشره نتاعنا انها باش تكون محميه من الشمس. وكاين في الليل باش نعملوا لا كريم دو نوي على خاطر كيما قلنا راهي البشره ما ترقدش وقت اللي احنا نرقدوا دونك هي عندها دي بيزوان ولا كريم هذيا elle va l'aider à se reconstituer. ما ننساوش اللي هي elle va aider elle accélère de 100% la formation de collagène de la peau. Donc كما قلنا la gamme écollagène que انا je considère le produit anti-rides par excellence qui تستعملها في الصباح وفي الليل en suivant les 4 étapes de la routine. Vous postez, vous appliquez les crèmes. Elle permet d'accélérer la production de collagène jusqu'à 200%. Elle estompe les rides au bout de 3 mois d'application jusqu'à 33%. On est très expressif, très émotif, donc très rapidement il y a les rides تحت عينينا وفي جبيننا وكل. Donc أنا personnellement شفت قداش les rides هذوما نقصوا jusqu'à une disparition totale على جبيني. La gamme هذه c'est très important إنك راهو تعملها في وجهك وفي رقبتك. Donc 2 fois par jour. Et si vous voulez la commander, donc c'est facile, c'est dans notre branche. Code du pack Cable, Tertomar, le flyer et le pack. Donc ça fait un très joli cadeau aussi. C'est 7,75 sans 32. حاجة الباهية مع les produits Oriflame et ce qui fait l'unicité du produit Oriflame, إنه واحد كي يستعمله non seulement c'est le fruit de plusieurs années de recherche. Non seulement le produit il est totalement en respect de l'environnement, on ne teste pas sur les animaux, mais en plus, l'abd qui يحط في وجهه أنا personnellement j'ai tous les jours ce sentiment اللي أنا نعاون في عباد غيري qui ont été discriminés du marché de l'emploi إنهم يكون عندهم دخل قار donc يعاونهم باش يغيروا حياتهم ويحققوا أحلامهم. مع أوريفلام اليوم toute une équipe تستنى فيك à bras ouverts باش تحقق أحلامك وأنتي فاش تستنى. Rejoignez-nous sur notre site www.oriflame.tn وابدأ اليوم حقق أحلامك مع أوريفلام.